عرفتوا بقى احنا هنعمل ايه دلوقتي؟ هنعمل بقى ايه؟ صوابع زينب، الحاجه كده التحفه الجميله اللي ايه كلنا بنحبها. طبعا احنا حطينا السميد، حطينا الايه ال2 كوب دقيق، وحطينا ذره الملح. دلوقتي هنحط بقى ايه، مش هنقول هنحط ربع كوبايه، ربع معلقه خميره، اسفه. هنحط يعني ذره خميره، يعني شوفي حبه قد ايه في المعلقه، حبه يعني ما يذكروش، حبه صغيرين خالص، يعني ايه اكنك ماسكاهم بطرف صوابعك، عشان احنا مش عايزينها تخمر، احنا عايزينها بس تبقى فيها نفشه صغيره كده بسيطه. وطبعا هنحط بقى ايه، معلقتين كبار اللي هما سمنه، ممكن تحطي سمنه على زيت، يعني حوالي ايه تلت كوبايه بس، مش نص كوبايه حتى. فاحنا دلوقتي هنحطها بقى على المكونات بتاعتنا دي، يعني ما نكترش الماده الدهنيه، وتكون دافيه، ما تكونش ايه لا سخنه قوي ولا انها ايه بارده، لازم تبقى ايه دافيه كده وحلوه. دلوقتي احنا قلبنا طبعا المكونات بتاعتنا، هننزل بقى ايه بالعجينه دي عشان نعجنها كده ايه ونبسها في قلب ايه السمنه بتاعتنا بقى، نقعد نبس فيها كده اكنك ايه بتبس فطير، يبقى ايه عامل زي ايه الرمله المبلوله كده. وطبعا هنحتاج بقى ايه كوبايه الا ربع ميه، ونحط بالتدريج عشان كل دقيق بياخد ايه ميه وسوائل اكتر ايه من التاني حسب ايه نوع الدقيق. فاحنا هندمج بقى السمنه مع الدقيق مع السميد كده لغايه ما يبقى ايه زي الرمله المبلوله كده، شايفين عامل ازاي؟ تطلع معاكي كده حاجه تحفه، حاجه في منتهى الجمال. دلوقتي هنحط الميه بتاعتنا بقى بالتدريج كده، واحده واحده بس كده، ونعجنها عشان بس نلمها، مش هنعجن تاني بقى، احنا ايه عايزين نلمها بس كده بسرعه، عشان احنا عايزينها عجينه يعني ايه ولا ناشفه ولا لينه، يعني تكون ايه وسط كده عشان تطلع معاكي حلوه وتديكي نتيجه كويسه. احنا لغايه دلوقتي لسه مخلصناش الكوبايه الا ربع الميه، يعني بنحط واحده واحده. دلوقتي شايفين العجينه بتاعتنا بقت عامله ازاي؟ هي احتاجت معايا بس كوبايه الا ربع ميه اهي، لا ناشفه ولا طريه قوي ولا اي حاجه، احنا هنسيبها بس ترتاح شويه لغايه بقى ما نجهز ايه النقشه اللي احنا هنعملها. طبعا لو عندك مصفى بقى ايه مربعات كده عشان تطلع بالشكل اللي احنا متعودين عليه، عندك اللي هو بصمه الكحك، كل الحاجات دي هتنفع. احنا هنسيبها ترتاح بس كده 10 دقايق، مش هنسيبها تخمر ولا حاجه، احنا هنسيبها بس ايه 10 دقايق نجهز حاجتنا، ونجهز ايه كل الحاجات اللي احنا هنعملها وطاستنا والزيت وكله. وايه طبعا الشربات بنعمله ونكون حاطينه في التلاجة يسقع، لازم يكون شربات الصوابع الزينب او بلح الشام او البقلاوه، الحاجات دي كلها لازم تكون ساقعه في التلاجة، عشان ايه تبقى طلعين الزيت لازم يمسك عليه. فاحنا طبعا جهزنا ايه الشربات بتاعنا وحطيته في التلاجة طبعا من بالليل عشان لازم يجمد ويبقى جامد. وطبعا ايه هسيبها بس ترتاح شويه ونرجع نشوف هنعملها ازاي. دلوقتي بقى زي ما انتم شايفين العجينه بقت جميله ازاي. دلوقتي بقى هنقسمها بقى كده ايه، هنعملها كده ايه دايره كده او مربع اي حاجه، عشان بس ايه نقسمها وناخد ايه بقى كله ايه مقاس ايه قد بعضه. ما انتوا شايفين كده قطعناها، هنمسك بقى واحده واحده كده، ممكن تعمليها بقى على اللي هي بصمه الكحك، او ممكن لو عندك مصفى مثلا زي دي تعملي عليها. فاحنا هنعمل على دي وعلى دي ونجرب. فاحنا كده هنعملها وعلى البصامه اهي، نلفها كده تطلع معانا نفس الشكل ايه الجميل اللي احنا بنجيبه من بره. وطبعا لازم تقفلي من هنا بقى كويس عشان ايه ما تتفتحش منك لما تحطيها في الزيت. نعملها تاني كده. طبعا انت بقى ايه بتعمليها زي ما انت عايزه بقى كده، تكبريها تصغريها براحتك خالص خالص. يعني شايفه جميله ازاي، حاجه كده في منتهى الجمال، حاجه كده تحفه.
انت بقى بتكبري بتصغري حسب ما انت ايه عايزه. ولو عندك بصمه كحك اللي هي بتبقى كبيره شويه بتبقى برضو حلوه معاكي، لان البصمه دي عايزه ايه صابع صغنطوطه كده. شايفه الصباع صغنن ازاي؟ فاحنا هنعمل برضو على دي كده شكل كمان. دلوقتي بقى هنجرب برضو على دي اهي، زي ما انتوا شايفين تفرديها كده وانت بقى تعمليها زي ما انت عايزه بقى، تطلع معاكي بقى جميله. شايفه النقشه حلوه ازاي؟ طبعا على طول لازم برضو ايه نقفل من هنا كده عشان ايه ما تفردش مننا ايه واحنا حاطينها في الزيت. ونفضل بقى نعمل كده لغايه ما نخلص الكميه كلها بسرعه كده، عشان مش عايزينها ايه تخمر ولا اي حاجه، عشان ايه ما تبقاش ايه تنفش معاكي في الزيت. زي ما انتوا شايفين حطينا ايه طاسه الزيت على النار، طبعا سيبناها تسخن. فدلوقتي بقى احنا خلصنا ايه الحاجه بتاعتنا هي عملناها والصوابع بتاعتنا الجميله. هنحطها بقى على النار، بس اول ما نحطها هنبتدي نوطي بقى عشان خاطر ما تفضلش ايه بنار عاليه تلاقيها اتلسعت منك واحمرت من فوق ومن تحت، تلاقيها ايه من نصها تلاقيها ايه مش مستويه. فاحنا كده هنحطهم وبعد كده نوطي بقى ايه النار عليهم عشان ايه تستوي براحتها. وانت بتحطيها اي واحده تلاقيها اتفتحت منك شويه كده تتكي عليها عشان ما تنفش منك بقى في الزيت. شايفين لازم تبقى ايه توطي عليها كده، تبقى حرارتها متوسطه، لا عاليه قوي ولا واطيه قوي، عشان خاطر ايه تستوي كده براحتها، وايه تقلبيها كده ايه باستمرار عشان خاطر بقى ايه تطلع معاكي حلوه، ما تطلعش معاكي ايه حته محروقه وحته مستويه. ايدك كده على طول تبقى فيها وتاخدي بالك منها. دلوقتي زي ما انتوا شايفين بقى، شايفين جميله ازاي؟ ايدينا بقى على طول تبقى فيها كده عشان هي خلاص قربت ايه تحمر كده وتبقى حلوه، وعايزين اللون الذهبي الجميل بتاعها، وقربنا ايه نطلعها من الايه من الزيت. فاحنا طبعا ايه تفضل ايدينا فيها كده الفتره دي عشان خاطر ايه ما تتلسعش مننا او ايه تتحرق مننا. على طول نقلب كده فيها. شايفين لونها بقى حلو ازاي؟ وكل شويه هتلاقي لونها ايه بقى ذهبي احلى كمان. وايه ونطلعها بقى، بس ايه نصبر عليها شويه كده. اول ما لونها بقى نلاقيه اللون الذهبي الحلو نطلعها بقى على طول. انتوا شايفين طلعناه ازاي من الزيت بتاعنا، وبقى شوفوا لونه ذهبي وجميل ازاي. وطبعا العسل تقيل زي ما انتوا شايفين اهو، لازم يكون ساقع في التلاجة. هنقوم حاطين طبعا ايه البلح بتاعنا بقى كده، وتسيبيه طبعا في العسل شويه عشان خاطر يعني ايه يشرب كده من العسل حلو. احنا هنحطه طبعا كده كله ونقلب بقى وتسيبيه طبعا فيه حبه، وبعدين نطلعه بقى على مصفى كده عشان يصفي العسل الزياده اللي فيه. طبعا بالهنا والشفا. لو وصلتوا معايا بقى لهنا بقى صلوا بينا على النبي حبيبنا، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. ولو عجبكم طبعا الفيديو يشرفني طبعا ايه متابعتكم ليا. وزي ما انتم شايفين الصوابع بتاعتنا الجميله طلعت معانا حلوه وجميله وزي العسل اهي ان شاء الله. بقى لو عجبكم الفيديو ما تنسونيش بقى في اللايك والشير، ويشرفني اشتراككم في القناه، واشوفكم على خير في وصفه جديده. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.